كان يوسف ولدا صغيرا وكان له 11 أخا وكان يوسف غلاما جميلا وكان يوسف غلاما ذكيا وكان أبوه يعقوب يحبه أكثر من جميع إخوته. ذات ليلة رأى يوسف رؤيا عجيبة. رأى يوسف 11 كوكبا والشمس والقمر كل يسجد له. تعجب الناس يوسف الصغير وما فهم هذه الرؤيا. وذهب يوسف إلى أبيه يعقوب فحكى له هذه الرؤيا. فرح يعقوب بهذه الرؤيا كثيرا وقال ليوسف: بارك الله لك يا يوسف، هذه الرؤيا بعلم ونبوة. وقال يعقوب ليوسف: لا تخبر بهذه الرؤيا أحدا من إخوتك فإنهم يحسدونه. وكان يوسف له أخ آخر اسمه بنيامين وكان يعقوب يحبهما كثيرا. وكان الإخوة يوسف واجتمعوا وقالوا: لماذا يحب أبونا يوسف وبنيامين كثيرا ولماذا لا يحبنا نحن أقوياء؟ وكان يوسف ولدا فحكى له هذه الرؤيا لإخوته